إذا أنت متوجه من مكان إلى مكان ثاني، خلينا نفرض مثلا رايح من البصرة إلى كربلاء على سبيل المثال، أو من مكانك اللي أنت بيه الآن من أي مكان تتابعني متوجه إلى كربلاء. كل ما تمشي مسافة مو قاعد يخلص الطريق، يعني تمشي خلينا نفرض بينك وبين كربلاء 600 كيلو، مشيت قطعت 100 كيلو، شو تقول ظلن 500، ظلن 400، ظلن 300، ظلن 200، الى ان توصل تقول ظل كيلو، ظلن امتار، ظل شبر، خلص انا يم الضريح. صح؟ زين، تعال اسمع وياي شلون تربط هذا الكلام بحياتك وتستثمره وتستفيد من عنده. يا أبا ذر، هذا من القايل النبي صلى الله عليه وآله لأبي ذر رضوان الله تعالى عليه: يا أبا ذر إنك في ممر الليل والنهار في آجال منقوصة. في ممر، تخيل الليل والنهار كأنهم ممر، كأنهم شارع، وقاعد يمشن بيك هذني، انت قاعد تمشي وهذني قاعد يمشن يخلصن. خلص اليوم، خلص الليل، خلص باشر، خلص الليل وراه. هذا ممر آجال قاعد تمشي بيه. زين، إنك في ممر الليل والنهار في آجال منقوصة وأعمال محفوظة، والموت يأتي بغتة. كلش انتبه، ما تدري بأي لحظة تموت، بأي لحظة تموت ما تدري. لا يصير عندك طول أمل وتقول الله كريم، إذا الله انطانا طولة عمر نتوب. هو أنت ضامن باشر راح تظل؟ أنت ضامن هسه ورا ثانية، مو ورا دقيقة، ضامن بأن لك عمر؟ استثمر وقتك هسه، لأنه أنت في آجال منقوصة وأعمال محفوظة. أعمالك اللي تسويها كلها الله سبحانه وتعالى حافظ لك إياها، الصغيرة والكبيرة. والكلام جبناه من كتاب مكارم الأخلاق الباب 12 في نوادر الكتاب، في وصية النبي صلى الله عليه وآله لأبي ذر رضوان الله تعالى عليه، صفحة 361. ودمتم بخير وفي أمان الله.